هبطت سلمت عليهم وقابلته، حطت كراع فوق كراع وبقيت مقصرة ونضحك حتى على الصوالح اللي ما يضحكوش. زادت جات ابتهال وجبت وحدة طفل صغير وقيل ولد الجوارين، يكون عنده واحدة 6 سنين، شباب يهبل ويعرف يهدر واسمه قصي، كامل اللي في الدار يحبوه. راح يجري سلم على جدي وقال له هالحاج انا بوستك هزورني انت. رجعنا كامل نضحكو. جبد جدي من جيبه 100,000 ومدها له باسو، ومن بعد عيطوا النذير وقعدوا في حجره وجبدوا شوينغوم هذاك اللي نحى الريحة بباطة وقعد يهدر معاه حتى نطق وقال لي ريماس راكي شابة. قلت له يا عمري يسلمك. قال لي بكري علاه ما كنتيش ديري في وجهك هكذا، قصدو على المكياج. قولي وذركا لمن راكي هذا ديري فيه. كان يهدر ويهز في كتافه واحدة تبهدلة قدام الجماعة، اديتها وما لقيتش وين ندير وجهي. وزاد كمل عليا كي قال عمو النذير مرتك حشمت نوض اديها علينا، هي تعود تطيح لنا هنا. رفدت روحي directe هذاك وجه الحشمة جاي مورايا ويضحك، جاتو normal. بقيت هكذا كي وصلت للدروج رجعت للمشية نتاع الساعة حتى تجيني ضربة للمصاصيط. قال المشية تاع القا خليها في شمبرتك ما تهبطيهاش هنا، راكي تظلمي روحك ونعاشي مغتصبك. كي سمعت شقال طلعت نجري هو شيخ بالضحك مورايا. جازوا لي يامات. واحد النهار كنا قاعدين نفطروا حتى هبط النذير، كان باين مزعف واحلام موراه تضحك كي البهلوله. قعدوا معانا حتى نطقت هذيك وجه الشر وقالت انا والنذير حابين نقول لكم حاجة. حطت المغرف من يدي ونستنى واش راح تقول، باين كاش عفسه من عفايسها البايخين. mais قلقني النذير كي كان يشوف فيا حتى نطقت وقالت راني بالحمل وراح يجيكم حفيد لهذه الدار. حسيت روحي انشليت مع كل حرف كانت تقوله، شديت غصة في قلبي وما خليتش دموعي يسيلو. شفت العائلة تباركلها مهما تكون هذه أول حفيد ليهم من ابنهم المفضل. كي وصلت ليا قلت لها ربي يكمل لك ويتربى في عزك، ونط وخليتهم. ما كنت لحقت لشمبرتي حتى عمري خرجت، غير فتحت الباب طحت نبكي ونعيط ونقطع في شعري. ما تقولي ليش حسدتيها، mais والله قلبي ضرني، حسيت باللي هما عائلة وربي كملها بيناتهم وبعث لهم فرد جديد وانا راني زيادة في وسطهم. كشغل انا دخلت وراني نخرب بيناتهم. بقيت هكذاك حتى نحطوا يدينا على شعري. شفتوا النذير جيت نبعد جبدني لصدره وعنقني وانا يعطيك لقيت وانا نفرغ قلبي، وبقيت نبكي ونشهق ونقول له والله ماني حاسدتها راهي غيظتني عمري برك. قعد يمسح لي على شعري قال لي يا عمري والله دموعك غاليين، اسمحي لي وصلتك لهنا ريميس، والله نحبك ومستحيل نخليك، والله تقولي راح يجيه ولدي نسيه فيا ولا يبعد عليا، انتي معزتك وحدها وواحد ما يقدر يديها يا عمري، ما تديريش في روحك هكذا راكي تقسمي لي قلبي. رفدني وحطني فوق البنك وداير وجهي بين يديه وقعد يمسح لي في دموعي اللي ما حبوش يحبسوه. كانت كل دمعة تهبط يقرب من عيني ويبوسها وعلى فمه كلمة اسمحي لي. حسيت بوحدة الضعف ما تأمنوش. قلت له النذير قل لي صح، قال لي واش نقول لك؟ قلت له تحبها؟ قال لي شكون؟ قلت له أحلام. قال لي قلت لك للمرة الألف وحق ربي اللي خلقني ما نحب واحد من غير ناموسي. قلت له بقى يخرب لي في شعري ومن بعد قال لي نوضي بزاف عليك دلال، راني حب اليوم فطور وانت اللي توجديه لي. قلت له وقيل راك تتوحم قبل مرتك. قال لي انا اذا توحمت على حاجة هي انتي، وكان ناكلها الصباح مع الليل ما نشبعهاش، mais الله غالب زهري قليل هي قدامي ومانيش فرح فيها. اتبسمت معاه وقلت له واش حاب تاكل؟ قال لي حاب ناكل الرشته، شحال توحشتها. قلت له اصبر نشوف اذا كاين صوالحها نطيبها واذا ما كانش روح اقضي لي. قال لي OK. قلت له هيا نوض مالا. قال لي وين نوض؟ قلت له معايا للكوزينه. قال لي شندير انا في الكوزينة؟ قلت له عاوني وطيب معايا. قال لي هالقلب بغيتي تبهدليني قيمتي تروح عند رجليك. قلت له normal ما فيها والو. قال لي يمشي يمشي والله يديروني جماعة. شنفت عليه شاف من بعد دار لي وقال لي امشي قدامي، ووكلت امر ربي. دخلت الكوزينة لقيت ماما ومرت عمي راح يبداو يطيبوا. قلت لهم روحوا تريحوا خلوا الفطور عليا كيما داروا. قالوا نعاونوك، قلت لهم لا لا بالسيف باش قبلوا، يعني حتى غمست المرت عمي باش فهمت ودات ماما معاها. فتحت الفريجيدير لقيت الدجاج كاين والرشته ثاني. شاف فيا وقال لي كاش ما خص، قلت له لا لا الحمد لله كاين كلش. قال لي زهري العوج، انا قلت نقضي لك ومنها نهرب. جبت الطابليه ومديتها له، شاف فيها طول ومن بعد قال لي والله عيب عليك على كبري تلبسيني طابليه وتدخليني الكوزينة. ذبلت له عينيا وقلت له في خاطري برك. شدها وجبت الخضرة، البصل واللفت والزروديه. بديت البصل نقيته وحطيته مع الدجاج يتقلى، والنذير قاعد يقشر في اللفت. نقصت للنار كي شفت البصل ذبال، زدت معاه حبه لفت مكرفسه و les épices وخليتهم يكملوا التقليه. ومن بعد حطيت الخضرة اللي كان النذير قطعها ولا نقولوا لعب فيها ومرقتها وخليتها تغلي فوق البطاجي. جبت قصعه وفتحت فيها الرشته مع شوية زيت ودرتها تفور تفويره الاولى. كي شفت الفوار طلع لها نحيتها وشربتها وعاودت لها التفويره deuxième وخليتها وقعدت نغسل في المواعين اللي درتهم باش ما يتلايموش عليا. ومن بعد حتى حسيت ببوسات في رقبتي، قلت له نذير بركي. قال لي انت راكي تغيري فيا، انا خاطيني. دورني عنده هو قدم ليا وهي دخلت مرته. قالت اسمحوا لي ماشي قصدي، انا حشمت mais هو جاتو عادي. قالها واش تسحقي؟ قالت له النذير ضرب في قلبي قزوز نتاع القارص وما لقيتش شكون يشريهولي. قالها دوك نروح نجيب لك. غمزني وخرج. دارت عندي وقالت لي بعد ما نحت القناع تاع البراءة اللي كانت لابساته قدام النذير، قالت لي اسمعي انت راجلي تبعدي عليه، القوالب هذو اللي راكي ديري فيهم نتاع الصغار ما عندهم باه ينفعوك. توشات كرشها وقالت لي شوفي راني رافده وليدو في كرشي وان شاء الله مع الوقت نرجع انا الكل في الكل في حياته، ملا ماذا بيك اعرفي قدرك وديري قيمة لروحك. كنت راح نوض نكرفسها ومن بعد استغفرت وقلت بالك راهي تتوحم. كملت خدمتي وهي قاعدة تهدر كي مديتهاش فيها خرجت. انا قطعت السلطة ووجدت الطابله. كي لحقت 12 تلايمنا كامل حطيت لهم كلاو وكامل شكروا الماكلة، ومريض اللي عندي ناض من وسطهم وجا سلمني على راسي ما يحشمش. كي كملوا رفت لهم، جيت نغسلهم حلفت لي مرت عمي، حطيتهم ورحت قعدت مع جده والنذير وعمومي في الصالو. فتحت تليفوني لقيت ال batterie faible، طلعت لشمبرتي ودرت له وغلقت الباب وجيت هابطة. لقيت احلام في الدروج هي ثاني نازله. قالت لي ريماس تعيشي معليش نشد فيك راهو حكمني السطر، تعيشي اذا تقدري تسعفيني. انا على نيتي قلت لها معليش. نزلت درجات الولا normal، هي لحقت للجهة تاع ال hall والطفله ذبحت وطلقت روحها. كامل اللي كانوا قاعدين شافوا عندنا. بقيت متسمره في بلاصتي، انا في بلاصتها نخلعت ما فهمتش علاش درت هكذا. حتى سمعت النذير عيط وجي يجري رفدها وهي حاطه يدها على كرشها وتبكي. النذير داها للسبيطار وداروا كامل عليا وعلى فمهم كلمتها متوقعناكش هكذا، مهما تكون راهي وليا واللي في كرشها ملايكة على حتى تأذيها. عييت نهدر واحد ما سمعني وواحد ما صدقني. بكيت وبكيت وفي الاخر قلت ما همش دمي، وكان جاو اهلي نتاع الصح وكان وقفوا معايا. دارنا صدقوا عينيهم وكذبوني، يا ترى النذير راح يصدقني ولا راح يعاملني كيفهم؟ كنت خايفة مع انه ما غلطتش. حكمت الدروج وقعدت والاخرين قعدوا في ال hall ويستناو. شوية وسمعنا طوموبيل حبست، راحوا يجروا ليهم يطمنوا، قالهم ما تخافوش الحمد لله ال bébé مليح وما ضررش، mais لازم تستحفظ على روحها. كانت احلام حاطه فاصمه على راسها والنذير شادها مظهرها ومسعفها. بقيت نشوف فيهم حتى وصلوا لجهتي. استنيت النذير يهدر كاش ما يقول لي mais والو، طلع direct معاها. طلعت موراهم لشمبرتي حتى تفتح الباب. رجعت نترعد، خفت يضربني ويلومني، mais العكس كي شافني في هذيك الحالة جبدني عنده وعنقني وقال لي علاه راهو صاير لك هكذا. قلت له نذير والله ما طيحتها هي وحدها. قال لي نشك في الدنيا كامل وانتي يا ليلى مستحيل نصدق ناموستي البريئة ادير حاجة كيما هذيك. كي سمعت كلامه شحال ريحت ما تأمنوش، فرحت من قلبي عنكته. حتى انا النذير قلت له صحيت. قال لي على واش؟ قلت له parce que وثقت فيا وما صدقتش اللي شفته. قال لي هي من ناحية الشكر لازم عليك تتشكريني، mais ماشي بهذه الطريقة. اهمس لي في ودني وقال لي حاب حاجة حلوة. طلعت حاجبي تاع واش؟ اضحك. قاسني على البنك. وطاح فوقي. قال لي فهمتي ولا نزيد نفهمك؟ ما كان كمل حتى فشلت. ومن بعد قال لك نزيد، دمرت ونط نجري للدوش. هذا نسعفو شوية تخرج عمري normal. شعلت الماء ودوشت، كي خرجت ما لقيتوش، بدلت حوايجي وخممت نهبط لتحت. ومن بعد كي تفكرت كيفاش تعاملوا معايا الصباح قلت نقعد وحدي خير. المهم نهنا في راسي وما نسمعش كلام اللي يضرني في قلبي. تكسرت فوق البنك وفتحت الفيس وبقيت نقرا في الاخبار، حتى خرجت لي الفوطو تاع الدجاج كان محمر، اول مرة نتشهاه ويضرب في قلبي. ثم درت ال numéro تاع النذير وعيطت له. المرة الاولى ما رفدش، والمرة ال deuxième باش هداه ربي قال لي oui ريماس. قلت له وين راك؟ قال لي هبط لل village غير خير، كاش ما خصك؟ بقيت نخمم كيفاش نبداها له، ومن بعد قلت نحكيه وصاي. قلت له نذير حابة ناكل دجاج. قال لي يا حي على زهري هذا مكان ومن ساعة راكي تخمي. قلت له قال لي زيدي واش خصك ثاني؟ قلت له هذا مكان. قال لي يا يما لا. ومن بعد قلت له صحة وكوبيت. تأمنوني باللي حطيت هذيك الفوطو قدامي وقعدت نشوف ليها وما على باليش علاه. كل حق الوقت نتاع العشاء دخل النذير ورفد سواشي مسكين، حطهم في الارض وفتح لي يدو باش نعنقو. انا رحت نجري ورفدت سواشي وخليته بقى مشوكي مني. قال لي ريماس هذا كامل جوع؟ قلت له ايه. فتحت سواشي لقيته جاب دجاجة و frites و la salade وخبز وقازوز، حطيت وكلينا. وشحال جبنين هذاك الدجاج، كان لقيت ما يكملش. ناض النذير خرج وانا ليمت كلش. ومن بعد دخلوا وغسلت اسناني وحكمت بلاصتي حتى عاود دخل. قلت له وين كنت؟ قال لي عند احلام، شفت كاش ما خصها. هزت له براسي جسماني وقعد. قلت له نذير معليش تبعد عليا. قال لي ريماس واش بيك؟ قلت له بعد. قال لي هبركينا ما ترنكي على وبدا يطيح، غير دوكا كنتي normal واش صرالك؟ قلت له راك تريح. شد تريكوه وبقى يشم. قال لي راني normal. قلت له لا لا راك خانز. السيد خرج عينيه فيا وسب حتى شبع وخرج وخلاني. ما فهمتش علاه زعف ولا غير لقيت فيه ريحه anormale. جاب سمانه وهو زعفان مني وراح رقد عند احلام. دار في باله مازلت ريماس البهلوله اللي تبكي عليه. mais خلاص قلبي برد من نهار عرفت احلام بالحمل، باين ما راهش يروح عندها يحكي لها شادر في نهاره. واذا زعفت ولا بكيت ما راح نغير والو، حقها كما قال. نضت اليوم retard، شفت في الساعة لقيتها 11. غسلت وجهي، شفت في حوايجي كنت لابسه بيجامه. قلت والله ما نبدل غير نهبط هك، اصلا كامل يكونوا يخدموا. فتحت الباب وهبطت للكوزينه، تلاقيت ماما سلمت عليها وجدة صبحت عليها تاني، برك مازلت حاقده من هدرة اللي قالتها لي. فتحت الفريجيدير ولقيت بسبوسه، فرغت الحليب شربت، ومن بعد بانت لي ما شبعتش، عجزت لانه كانت ماما واقفة. قلتها ماما تعيشي بدي لي زوج حبه بسبوسه. تبسمت وقالت لي الشهية راهي مفتوحة كامل هكذا. قلتها عجبتني جات شابه، شكون اللي طيبها؟ قالت لي احلام اللي دارتها. قلت لها اوف بطلت ما ناكلش. بقات تضحك عليا. نضت غسلت فنجالي ورحت عاونتها في الفطور، وعاودت طلعت لشمبرتي سيقتها وهويتها مليح، فرشت البنك ورحت درت حوايجي في ماشينه ينغسلوا. لقيت حوايج متاع النذير ثاني كملتهم، حتى سمعت ماما تعيط لي للفطور. هبطت كالعادة، جده وجدي على راس الطابله، والنذير واحلام راس للراس، وعمي ومرته وحدا بعض. ماما كانت وحدها، رحت حكمت كرسي حداها. كان فطور الطعام بالمرقه، كليت غير شوية وحبست parce que حسيت السطر في كرشي، حكمني شوية وطلقني. شفت فيا ماما تاكولي، قلت لها مانيش قادرة. رفدت طبسيه ودخلت الكوزينة غسلت، ومن بعد فتحت الفريجيدير جبت قرعه ما شفت في الطبسين تاع البسبوسه لقيتهم كملوه. نخلعت، ماشي عوايدهم ياكلوا كامل هك. عاودت رجعت لل hall، شعلت التلفزيون وبقيت نتفرج في المسلسل نتاع حياة مراد اذا شفتوه. حتى جت لقطة تاع مراد باز حياة، بقيت نتبسم وحدي كالبهلوله حتى سمعت صوت من ورايا قال لي وقيل غيروك. درت من ورايا كان النذير، ما ديتهاش فيه، جا قابلني في ال fauteuil وقعد حتى تلايمو كامل العيلة. حشمت بدلته وحكمت تليفوني وقعدت نكونيكتي حتى نطق جدي وقال لي ريماس. قلت له غير الخير جدي. قال لي يا بنتي من اللي خطيتيني مانيش نشرب لاتاي المعقر كيما المالف ديريه، هذو راهم يطيبوه لي كلمة الماء. كانت مرت عمي اللي درتولو. جدي قلت له كملوا لي الأعشاب اللي نديرهم فيه ومن بعد نشري ونطيبه لك حتى تكره. قال لي ربي يخليك يا الغالية. كنت قاعدة معاهم وعينيا يتغمضوا، نط من حذاهم وطلعت ل chambre تي، غير حطيت راسي رقدت، حسيت بيدين على شعري ومن بعد بوسة خفيف. mais من كثرة النعاس والله ما نضت، عاودت جاتني الفطنة لقيتها 7. ايو واش بيا على راني نرقد كامل هكذا. جيت نوض من بلاصتي عاود حكمني سطر خفيف، دخلت للتواليت حاشاكم لقيت نقطة دم، قلت بالك madame rouge راح تزورني. رحت درت اوان وهبطت لقيت احلام متكسلة وهما مدورين بيها. قربت شفتها حاكمة القارص، سقسيت ماما واش بيها، قالت لي الدوخة راهي تحكمها من الوحم. كملت طريقي للجنينة نحب نقعد فيها هذا الوقت، وحكمت حجرة ودرت اغنية تاعها ولفتو ميمتي ولفتو ولفتو ميمتي ولفتو، راه كي يحلف أميمتي راني أمنتو. قعدت مكونسنطرية معاها حتى طار التليفون من يدي وقعد حدايا. قال لي اللي يشوفك تاكي تسمع يقول صح راكي عشقانة، حتى لا قا. تبسمت معاه، قال لي normalement راني زعفان نجي تراضيني، mais انتي كامل ما راكيش سامعة بيا. هنا وصلنا نهاية الجزء يا غوالي، ما تنسوش ديروا j'aime و abonner partage commentaire باش يلحقكم كل جديد.